السلام البنات، شوفوا معايا كاع هاد الرشيمه. هادي رشيمه خليجيه. شتو درت واحد الخط، هو النقش الخليجي كيبان شوية يكون غليظ. المهم درت واحد الخط ومن بعد درت وريضه، ما عرفتش غندير لكم في الاسماء ديال هادو. المهم هادوك الدريسات باينين، وهادوك الدوائر اللي فوق ديك اللعيبة هكا ما عرفتش شنو نسميوها. المهم شوفوا معايا هاد الوريضه كيفاش جاتكم من الجناب ديال داك الخط. ضروري كتغلظوا على تتعاودوا على دوك الدريسات اللي درتو، كتعاودوا عليهم باش يعطيكم سميتو، يعطيكم هذا، حيت هو ضروري كتغلظوا هذوك الحاشيات ديالو. من بعد جبت منها واحد الخط وعاود درت تقريبا بحال هاد الوريضه، غير هي فيها داك بحال القوس من القدام. شفتوها كيفاش دايرة. ومن بعد كنديروا الظل. شوفوا معايا كيفاش كنجبدوا هذيك الحنة اللي الفوق، ما كنضغطوش على هاد الابره بزاف باش ما تخرجش لنا الحنة بزاف. الا كانت خاصك كتضغطي على شوية، ولكن لما كانش خاصك راك غير كتجبدي هذيك الحنة اصلا اللي عندك تما صافي. وهنا من الجناب درت هكا الوريقات، عمرت بالوريقات وبالدميعات. شفتوا الوريقه كنقسمها هكا على جوج، وكندير ليها الظل من هاد الجهة ومن هاد الجهة الاخرى، وكنعاود الاطار على ديك الحاشية ديالها. فهمتوا؟ صافي ساهله وخفيفة. هذا الخليجي راه واخا هكاك هو كيبان صعيب في الشوفه، فاش كتشوفي الخدمة ديالو كيبان صعيب، ولكن ملي كتجي تطبقيه ساهل صراحة ساهل. حيت انا ما كنتش كندير هاد الخليجي بزاف، ولكن حيت كيطلبوه ليا في هاد الاواخر هذا وليت كنديرو. شفتوا الرشيمه كيفاش جات ساهله. هنايا درت هاد الصبع باش ما نخليهش خاوي، درت السبوله، كندير جوج دميع 4 دميعات، وكنقسم وكنفرقهم بهذيك اللعيبة هكا، كندير فيها نقطة في الراس صافي. هنايا كندير بحال دائرة هكا شكل بيضاوي، ثم كندير دميعه، فهمتوا؟ باش نديروا شي حاجة مختلفة. هنايا في الصبيعات ما بغيتش نخليهم خاويين، درت فيهم وريقه والدميعات هكا من التحت، وريقه والدميعات. ضروري الظل كيف ما قلت لكم كتحاولوا تجبدوا باش تعطيكم، كتجبدوا الحنة هكا من الحاشية للحساب ياك، باش تعطيكم هذاك الظل، يعني ما كتكونش كثيرة. فهمتوا؟ ما عرفت كيفاش غنشرحها لكم. المهم.